السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجماهير الرياضية الكل، هو صحيح نحن 12 مليون ويقولوا سوق صغيرة، لكن ما تلقاش بلاد في العالم 12 مليون تعداد متاعها السكاني و11 مليون ونص يحكيو. تمشي للفيسبوك، انستغرام، تيك توك، نفهموا في اسعار متاع الحلوش متاع العيد، نفهموا في التحاليل، نفهموا في السياسه، نفهموا في الثقافه، في السفر، في كل شيء كل شيء. الناس تحكي، وفي كل بلاصة مقسمين زوز زوز، ناس هذوك يسبوا في هذوك، وذوك يسبوا في هذوك، وذوك تابعين هذوك، وذوك تابعين هذوك، وناس تتفرج مش فاهمه حد شيء، مش تابعه حد حد، فهمتني؟ حاسيلو نجيو تويك الناخب الوطني، ما شفنا التصوير نتاع ولد الناخب الوطني ولا بن حميدة في التدريبات، قامت الدنيا ولم تقعد. وعنا الحق أكيد، معناه عنا الحق فيش؟ قالك معد بدني ومتخرج معد بدني وكذا. اي علاش ما فماش شفافية من الاول؟ شبينا ما في بالناش؟ معناها مش ما في بالناش، معناها نحن شكون اي جماهير رياضيه، علاش ما تهبطش؟ تو الجامعة هاي قاعدة تهبط، كل مرة ولات تهبط في حاجات، تهبط في اخبار، تهبط اخبار جوارات، معناها شكون خلط وشكون ما خلطش، شكون صب فيزا وشكون ما صبش. علاش حاجات كيما هكا ما نسمعوش بها؟ وبالزهر هكاك نصوروا بن حميده نلقاوه راه شاد زوز كور، فهمتني؟ donc تم استبعاده. بايو قال له يزي، سايب علينا هذوما، ما في بالناش هكاكا، والتوانسه راهم يحكيو برشا وكلاو لنا وجوهنا. قال لهم باهي يسمعني، ميسالش يمشي معانا ويتحرك معانا وكذا، وكان هكا هاني تو نخلص عليه انا والدولة ما تخلص حتى فرنك، الجامعة ولا تحب انت، فهمتني؟ قالوا له باهي، قالوا له على شرط وحيد: لا يبيت معاكم في الاوتيل في نفس الاقامة معناها، ولا تلقاه في التدريبات معناها شاد كورة ولابس مريول المنتخب. باهي OK، ولقاو un terrain d'entente. من بعد عمل لك اي تعرفش كيفاش، اسمعني، فما واحد في فرنسا هو معد بدني ومش normal وخدم في موناكو غير موناكو كذا، هاي نجيبوه كمعد بدني. هي علاش لا؟ عندنا نقائص كمعد في الاعداد البدني. اسمع، لا نجيبوه محلل اداء. دي محلل اداء هو ايه عنده compétences، اما normalement في الاعداد البدني معناها لا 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 نجيبوش. ماك فيه كيما ما نعرفش انا arrière droit تلعبوا ailier droit، شنو الاشكال؟ معناها milieu تلعبوا ما نعرفش انا ailier gauche، شنو الاشكال؟ برا قال لك خلينا نجربوه، جابوه، ان شاء الله يفيدنا وان شاء الله يفيد المنتخب. تعمل هكا الناس قاعدة يدي يدي، تعرف الاشاعات كيفاش تخرج في تونس؟ واحد عنده page يبدا قاعد قدام ال clavier يكتب: تعرض حازم المستوري لإصابة وسيتم تعويضه بعصام الجبالي. يا ولدي الناس تبارتاجي والناس تحكي، ولات رأي عام، وتحكيو فيها في التلفز ويحكيو فيها في الراديو. قام الوكيل الاعمال نتاعو حازم مستوري قالوا: يا ولدي لاباس عليه، جو به، البارح وصل، البارحة الاولى وصل، لاباس عليه، ما عنده حتى شيء، اموره واضحه، الراجل باش يحضر الفيزا نتاعو، ما فما شيء معناها، فهمتني؟ مش مضروب اصلا. ريت قال له كيكا، توانسة قال لك لا ما نصدقوش، باز لا لا لا، نتصور راهو مضروب، واسمع ما نصدقوهوش، يقول لك بالعاني كيك خاطر وكيل اللاعبين نتاعو، وكيل اللاعب ما نصدقوهوش، ممكن راهو مضروب ويعوضوه. لا وحتى الاسم واضح معناها عصام الجبالي نعوضوه بعصام، والله اعلم. في الاخر راهو يتعوض عادي جدا، معناها مازالت القائمة ما تبعثتش وعادي جدا يتبدل، فهمتني؟ donc هي كان مش اصابه راهي خايبه، معناها باش تعيط ال joueur ومن بعديك تقول له نمشي فيها، معناها انا الاشاعة بالكش مش اشاعه، خايبه، معناها كان مش اصابه تعيط ال joueur ومن بعديك تقول له هاي برا على روحك، راني باش نجيب joueur اخر في عوضك. علاش ما عيطت له من الاول؟ تو القائمة واضحه. انت كناخب وطني ماكش مدرب كل جمعه قاعد تلعب ومرتين في الجمعة قاعد تلعب، قاعد superviser تشوف وكل شيء، مو في عقلك تحضر القائمة نتاعك، تركح امورك وكل شيء. هاو مثلا المغرب عملت قائمة اوليه، مش قائمة أولية، عملت قائمة باش يعمل بهم معسكر فيه زوز ماتشوات باش يختار منهم خمسة ست، فهمت؟ قال max ستة جوارات باش يختارهم من 26 joueur عيط لهم ولا، فهمتني؟ والاخرين هاكا ظاهرين déjà. اللي شاف القائمة نتاع المنتخب اللي هبطوها المغربي بقيت باهت، وقلت وينو الكعبي؟ وينو؟ ما فما حتى واحد معروف، معناها كل معروفين معروفين، اما كي تدخل تلقاه يلعب في بلجيكا، تلقاه يلعب في استوريل في البرتغال، تلقاه يلعب في نيس، في رين. فهمتني؟ قلت كيفنا نحن، معنا كيفنا نحن القائمة الصحيحة هذيك فيها 26، فهمت؟ اما هما juste هذه قائمة تكميليه باش يختاروا منها وكهو، فهمت؟ بقيت انا بيدي باهت، معناها وينهم جوارات؟ قلت يا من بعد حاسي هذا هو، معناها كان كنت تنجم تعيط، اما نحن ما عندناش كل les pièces maîtresses، عندنا أربعة خمسة ظاهرين، الياس السخيري لازمك تعيط له، حنبعل المجبري لازمك تعيط له، كأربعة خمسة incontournables، الباقي ما بقى عادي معناها، فهمت؟ فما نقاش فيه الموضوع معناها. Sinon نرجعوا تو احنا نحكيو على الاشاعات، نرجعوا في تونس. قال لك فوزي البنزرتي الجمعة اللي فاتت هانو في المغرب ومهبطين له تصويره، تو دنيا صيف، مهبطين له تصويره لابس كبوت، تعرف نتاع برد يقطع معناها، فهمتني؟ قال لك لا مشى للمغرب وهز معاه فاليز، نعرفوه سي فوزي كان هز معاه الفاليز في المطار استناه وين باش يهبط، فهمتني؟ وما فماش منها. من بعد تعرفش كيفاش مالا مادام المغرب، اسمع، ادارة الترجي الرياضي التونسي قاعدة في اتصالات وتفاوض مع ولا لا اتصالات متقدمه، معناها لصحة الخبر، معناها لصحة الاشاعه، فهمت؟ اتصالات متقدمة مع فوزي البنزرتي من كل شيء، وما فماش منه. خرج شكري الواعر امبارح، مش خرج، صرح الموزايك البارح، قال راهو احنا كإدارة الترجي لا نية اصلا وان نكلموا سي فوزي، معناها فهمت؟ الراجل OK وفى العقد نتاعو، mais ما في تفاوض مع النادي الافريقي وباش يكمل normalement، معناها au moins اللي نعرفوا انه على الاقل يكمل عام معناها. حاصل donc وغدوه عيد، تفهم شيء، تفهم شيء. نفسهم اللي طلعوا الاشاعات، نفسهم اللي يسبوك في الكومنتات، نفسهم اللي اليوم صايمين وغدوه يصليوا صلاة العيد الصباح، نفسهم اللي في الليل عادي بشطر العلوش يطلعوا به للجبل، معناها هم اصحاب ما تفهمش، والله لا تفهم، اقسم بالله. Sinon نرجعوا ثاني عيد ان شاء الله، خنرتحوا ولا غدوه كان فما برشا برشا حاجات، ما برشا حاجات تتواتر، ساعات تنسى حتى المواضيع، فهمتني؟ تو صارت ولد اللاموشي عندها نهارين 3 ايام، قلت مش موضوع باش نطلع نحكي فيه في فيديو معناها، فهمتني؟ تو تجيب طبيعتها يا اخي، كليت بعضها، تواتر الاحداث هي اللي تخليك تطلع، خاطر c'est bon تهرب بالخزمه. كاين فما غدوه حاجات نطلع نحكيو، مازلنا نحكيو على ال finale coupe ترجي رياضي تونسي ترجي جرجيسي، عندنا الوقت ان شاء الله نهار الاحد، وبعد بالضبط نلعبوا contre النمسا، même pas 3 4 ايام نلعبوا contre بلجيكا. اليوم ال U18 المنتخب التونسي يلعب contre المانيا. يا وليدي علاش؟ قولوا لنا رانا مع عيد، قولوا لنا بيتعرفش كيفاش. يا سيدي يكذبوا علينا، نقولوا رانا صايمين، لا قدر الله كان صار score درا كيفاش، قلنا راهم صايمين الجوارات. يا اخي اليوم يوم عرفه، صايمين الجوارات. نهاركم زين وفل ياسمين وعيدكم مبروك الناس الكل، وان شاء الله يا ربي ربي يخلي لكم الناس اللي تحبوهم، وان شاء الله ديما ملمومين يا ربي، واللي مش ملمومين ان شاء الله ربي يلم شملكم.